أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قلوبنا بولاية الحسين وشرح صدورنا بمعرفة الحسين وبقي وجودنا بزيارة حرم الحسين السلام عليك يا أبا وعلى الأرواح التي بفنائك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أبي الفضل العباس أما بعد فقد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الأرض لله يورثها من يشاء بلند الصلوات सबक पे तमाम